مثل ما بتعرفوا مقبلين على موضوع الانتخابات. موضوع الانتخابات نحن ملزمين عوائلنا بانتخاب حزب الله، يعني نحن هذا الشيء مش مخبينه على راس السطح. يعني حتى بالعوائل اللي بتعرفوه ما بده ينتخب او عنده انحياز لاي مطرح تاني، انتم بطريقتكم تحكوا معهم، واذا ما لقيتوا نتيجه نحن جاهزين رح نعمل لهم زياره ونحكي معهم، واذا امتنعوا ما بدهم يعني وحتى اذا امتنعوا عن التصويت، مش بس انه اذا بده يصوتوا لحزب الله، اذا امتنعوا عن التصويت كمان نحن رح نبلغهم بتوقيف المساعده مباشره، وهذا الموضوع في قرار من الاداره العامه يعني. لذلك لا نحن مثل ما هيدي الناس هي ناسنا وعم نتابعها منذ سنوات يعني، وهي ملزمه تصوت لهذا الناهج ولهذا المقاومه. ما بده يصوت مثل ما قلت لكم، انتم بتعرفوه اكثر ناس، يعني كل رابط من الروابط بيعرف شعبته وبيعرف مين رح ينتخب حزب الله ومين مش رح ينتخب. هلا هذا الموضوع عنكم انتم، من هلا نيجي نتيجه الانتخابات اي شيء بتلاقوه بتعطونا خبر. حتى نحن على سبيل الافراد، يعني انتم كروابط شعب بتعرفوا موضوع التنسيب على سبيل الافراد. هلا النسوان عند النسوان بالهيئات بنحكي مع الهيئات، وبالنسبه للشباب كانت الفئات الاعمار الصغيره اللي هي مع الكشاف لازم المفروض ينسبوهم، ما يضل حدا مش منسب مع الكشاف، واللي كان على صعيد التعبئه لازم الكل يتنسب على موضوع التعبئه. يعني نحن هيدي الافراد لازم كلها تكون مرتبطه بحزب الله. ونفس القصه ما بده كمان يفوت بحزب الله هو حر، ساعتها بتتوقف مساعدته اذا كان من العوائل، او اذا حتى كان يتيم بتوقف كفالته. لانه بتعرفوا انتم اليوم الموقف اللي نحن فيه على بيقولوا الوقت اللي وصلنا له ما بقى فيها لعب القصه يعني. الله يجزيكم جميعا، اعطونا من شغلكم معنا وتبل اعمالكم يا رب.